الفكرة اليوم هي التحكم بإغلاق ملف الإكسل. نحن اليوم سوف نغلق هذا الملف الذي سيفتح بعد 7 ثواني. لنلاحظ أن هذا الملف هو الآن ضمن برمجة This Workbook. تم إيقاف تنفيذه، إنه ينفذ ليغلق بعد 7 ثواني. نطلب الحفظ والإغلاق والآن يطلب تنفيذ 1 2 3 4 5 6 7. تم إغلاق البرنامج. فإذا السطل البرمجي الموجود يساعدنا في إغلاق الملف ويحاول أن يعطي للمستخدم فترة زمنية معينة نحن نحددها. يمكن أن نضع الساعات أو الدقائق أو الثواني. لنفترض في دروس سابقة تم برمجة أننا في توقيت معين يجب أن يقفل الملف. أما هذا السطر فهو يعالج 7 ثواني لتنفيذ ال MDR. هذا ال MDR موجود هنا. عندما نفعله مهمته أنه يحفظ الملف ويغلق الابليكيشن، يغلق ملف الإكسل بالكامل. فإذا البرمجة مربوطة بين التوقيت الآن والتوقيت بعد 7 ثواني نفذ ال MDR. يذهب البرنامج إلى هذه الأسطر وينفذ ما هو موجود ضمن ال MDR. برمجة جميلة جدا ومفيدة، تعطي لنا قوة في برامجنا. أرجو أن تستفيدوا منها. نلقاكم غدا بإذن الله.